هذا يقول الملك قال له يابا انت اللي يبيع دجاج عليه ليرة غرامة. نعم. ها، والاسمه جمعه عليه ليرة غرامة، والاقرع هم عليه غرامة ليرة. بعد هذا القرار مال الملك بالليل، بالليل ويريد يتونس ونسه. صحيح. يقول ذيك الليلة هسه هذا الصبح، الصبح واذا هذا واحد جايب لديك يريد يبيعه خالي الصبح، ما يدري بالقرار، ايش ما يدري بعد بالليل صدر القرار ولا كنت. يقول الصبح هو يتمشى والديك بيده، قال له عم انت وين وجهك؟ وين رايح؟ الشرطي يقول للمن؟ يقول له بالديك. قال عم عندي ديك اريد ابيع. قال له ولكن انت ما تدري هذا الديك عليه غرامة ليرة؟ قال عم ليرة غرامة على الديك. قال له هو الديك بربيه والليره 1000 ربيه، عم سويت بيه دهر. قال له عم هذا قرار الملك ما بيها كل مجال. هسه هذا شو يسوي؟ ظل يحرمص للشرطي، ظل يريد يقشمره، ما رهم ابدا. لا. النتيجة التفت لربه قال له إلهي جتك طرقعة يا جمعة، تبين اسمه جمعة. صار الاثنين جمعة. قال له انه اسمك جمعة. جمعة وديك عم عليك ليرتين. قال له عم على الشيطان عاد بس وحده. قال له ابدا ما بيها مجال، ما بيها مجال. هسه هو التفت لابس له حذريه وبق قصته، قال جتك طرقعه طلع اقرع. قال له ولك هم اقرع وهم لابس وهم شايل لك ديك وهم انت كذا، فاحنا كلنا ترى هن انا وياك نتواجه، وان شاء الله بنختكم خوش بنخت وانا برسم الخدمة. اسال الله ورسوله يحفظكم ان شاء الله ويديم هاي الجمعة بالخير. شيخنا بعد.